أحبائي الطلبة، كيف حالكم اليوم؟ أنا معلمتكم مس لمى الزنات، معلمة شعبة العصافير في روضة قرطاج الدولية. أحبائي الطلبة، اليوم حصتنا ستكون في حصة اللغة العربية، حصة الحروف الهجائية. ما أجملك يا لغتي العربية! أحبائي الطلبة، اليوم سيزورنا حرف جديد. هل تعرفون ما هو؟ لا؟ هيا نتعرف عليه من خلال هذه القصة. كان هناك طفل اسمه راشد. كان راشد يحب أن يلعب كرة القدم، وكان صديقه رامي أيضا يحب أن يلعب مع راشد كرة القدم. راشد ورامي يحبان لعبة كرة القدم. وفي يوم من الأيام شاهد المدرب راضي رامي وراشد وهما يلعبان بكرة القدم، وقد أعجب بطريقة اللعب، وقال لهما: ما رأيكم يا راشد ورامي أن تنضمان إلى فريق كرة القدم؟ يا لهذا الخبر السعيد! إنه خبر جميل. بدأ راشد ورامي التدريب على لعبة كرة القدم، لكن حدث شيء مؤسف. أثناء لعب راشد في كرة القدم انكسرت رجل راشد ونام بالفراش، وقد حزن كثيرا لأنه لا يستطيع اللعب. لكن المدرب راضي قال له: تحسن يا راشد، ثم انضم إلى فريق كرة القدم. وفعلا لقد تحسن راشد ورجع اللعب مع فريقه المفضل، ولقد دخل في مباراة جديدة، ولقد فاز فريق راشد وفريق رامي. لقد انتهت قصتنا لهذا اليوم يا طلابي، ولقد ظهر في القصة حرف جديد هو حرف الراء، وصوته إر إر. إذن اليوم يا طلابي هو حرف الإر. نقوم بإخراج اللسان من الفم ولفظ الحرف. إذن هيا نحتفل بحرفنا الجديد. أهلا أهلا يا حرفي، أهلا أهلا يا حرف الراء. أهلا وسهلا بحرف الراء، أهلا وسهلا بحرف الإر. هل تريدون مشاهدة بعض الصور التي تحتوي على حرف الإر؟ مثل صورة رامي، إر رامي، إر رامي. أيضا صورة رمان، رمان. يم، ما ألذ الرمان. ما لون الرمان يا طلابي؟ أحسنتم، لونه أحمر، نتذوقه من خلال حاسة التذوق. أيضا صورة ريشة، ريشة. إن الريشة ناعمة، الريشة ناعمة. أيضا يوجد هنا صورة رمل، رمل، رمل. أحسنتم. من يحب اللعب بالرمل يا طلابي؟ إنها لعبة ممتعة. لنلعب بالرمل ونشكل حرف الراء على الرمل. أيضا صورة راس، صورة راس، راس، وهو جزء من أجزاء جسم الإنسان. الآن يا طلابي نريد أن نقرأ حرف الراء مع المقاطع الطويلة آ أو إي. اسمه مقطع طويل. مثلا المقطع الأول هو مقطع
را، مثل كلمة رامي. هذا هو مقطع طويل نقوم بإطالة الصوت. را مي. أيضا المقطع الثاني رو، مثل كلمة روس، روس. مقطع طويل. رو. المقطع الثالث هو مقطع ري، مثل كلمة ما. هذه هي المقاطع الطويلة. أما يا طلابي حرف الراء مع الفتحة يقرأ بصوت قصير، فهو مقطع قصير. ودائما قلنا أن الفتحة توضع فوق الحرف وصوتها أحسنتم. انظروا إلى شكل الفتحة على حرف الإر. ماذا يصبح صوته يا طلابي؟ ر. إنه مقطع قصير. أحسنتم يا طلابي. الآن نتعلم طريقة كتابة حرف الإر. يا ترى كيف يكتب حرف الراء يا طلابي؟ لنتعلم الآن طريقة كتابة حرف الإر، حرفنا الجديد. الآن يا روضة طريقة كتابة حرف الراء وصوته إر. نقوم برسم خط أفقي، النقطة فوق السطر، نضع القلم على النقطة، نقوم بكتابة خط عمودي صغير، بعدين بنزل سحسيلة طويلة إلى أسفل السطر. كمان مرة، النقطة فوق السطر، خط عمودي صغير، بعدين بنزل سحسيلة طويلة إلى أسفل الخط. إذا يا طلابي هيا نتذكر معا ما هو حرفنا اليوم. إر. حرفنا اليوم إر. لقد انتهت حصة اللغة العربية. إلى اللقاء يا طلابي.